يا فتيحه، الله يرحمك يا فتيحه الدبال. يا خام هايله. مدرسه. والله غير مدرسه. على بالك باللي الجمهور تاعك توحشك بزاف. على بالي. حبوك. ايه. او يشتيك الجمهور بزاف. إيه؟ انا هزيت الميكرو هذا حد انا ما قلتها لكش، هزيت الميكرو ورحت للشارع وقاعد نهضر مع les jeunes وقاعد نسقسيهم فيهم عليك، قاعد نقول لهم: إيه؟ واش تعرف عجيمي يعني. هيا المفيد، هيا سيدي نباتونا هيا. شوف معنا هذا ال VTR عمي عجيمي، شوف. انا نسلم على الشيخ بوحبد عجايبي، قولوا بلي t'es grand acteur، mais راك راتيت la carrière تاعك en tant que catcheur ولا boxeur، وباش نشجعو نعطيه. متميز ما شاء الله، ولكن وصلت وين جمال فزاز قال لي ضربها بكف وما تقولهاش، قلت له كيف؟ ما انت اللي درت عليا المؤامره. Caméra cachée، caméra. اسكت يا خداع. Caméra cachée. اسكت يا اناني. ما تخلقش، ما تخلقش، ما تخلقش. بشرى، اسكت يا خداع. ربي يحفظك. اسكت. تضحكوا عليا، اسكت. الله يرحمه. ربي يرحمها ويوسع. اسكت يا واحد الاناني، اسكت. الصورة المواليه. هاي بشرى. نضال. يا بنقرميه. نضال عنده دور متميز ما شاء الله.